اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير، وتنشكركم على الدعم وعلى لي لايك، والعز للرجال. الله يحفظكم اخوتي. بالنسبه للكانتيه ديال اليوم اخوتي، هادي راه حطيت لكم كانتي وكوارتي. راه كاين كوارتي في رينيون 3 كورس 8 18 بارطون. هادي كوارتيه ديال لو 26 12 2020، المسافه ديالها 2825 متر، 21,000 أورو. كورس أطلي. الديبار ديال الكورس أخوتي راه مع 4 و7 ديال الدقائق. بالنسبة لهاد الكورس أخوتي، راه العواده اللي تيبانو ليا مزيانين راه هما هادو اللي حط: 2 6 7 8 3 10 11 13 17 18. هادو هما العواده اخوتي اللي تيبانو ليا مزيانين. بالنسبه لي باز اللي حاط اخوتي اللي بغى يبازي بشي باز من هادو ها هما. بالنسبه للجيم لي غانيون بلاصي غادي نبازيو لهم اخوتي بال11. اللي بغى يبازي بال11 يبازي بال11، واللي بغى يبازي بلو نيميرو 17 يبازي بلو نيميرو 17. العواده راه تيبانو ليا بجوج مزيانين، غيجيو في الريب ان شاء الله. بالنسبه للكوارتي اخوتي، راه حطيت لكم هاد لي باز 11 17 3 اكس توتال. بالنسبه لا كومبينيزون الثانيه غادي نحطو لهم 11 18 13 اكس توتال، ولا كومبينيزون الثالثه غادي نحطو لهم 11 7 8 اكس توتال. هادشي بالنسبه للكوارتي اخوتي. واللي بغى يلعب ورقه وحده يلعب فيها 11 17 7 18. هذا كوارتي ديال رينيون 3 كورس 8 اخوتي كيف قلت لكم. وبالنسبه لكانتي اخوتي، كانتي راه غادي يكون في رينيون 4 رينيون 4 كورس 3. كانتي اخوتي راه غادي نلعبو فيه باش تنشوفو مجموعين. هذا هو الكانتي ديال رينيون 4 كورس 3. كانتي ديال لو 26 12 2020، المسافه ديالها اخوتي 2100 متر، 12,000 أورو. كورسه ديال البلا 13 بارطون، كوردا ديالها اغوش، لي شوفو دو 3 زون. الديبار اخوتي راه مع 5 و52 دقيقه. الديبار ديال لاكورس هادي ديال الكانتيه. بالنسبه لهاد لاكورس اخوتي، راه عندنا هاد العواده هما اللي تيبانو لينا مزيانين: لو 1 لو 3 لو 4 لو 5 لو 9 7 10 11 13. وبالنسبه للجران كيف قلت لكم اخوتي، راه غادي نجريهم بالتروا في هاد الكانتيه هادي ديال رينيون 4 كورس 3. راه غادي نجر ليهم بالتروا. كرون فافوري راه هو الان. بالنسبه للجيمني غانيون بلاصي راه غادي نجرب بالتروا 3 اكس توتال، والتيرسي 3 13. اللي بغى يبازي بشي باز من غير 13 بغى يحط شي عاود في هادو مع التروا في التيرسي اخوتي يحطو. انا عندي التروا صحيح بغيت نحط معاه 13. اللي بغى يحط معاه العشرة راه كوري ديال 13. اللي بغى يحط معاه شي عاود من هادو في التيرسي بان ليه صحيح مع التروا الله يسهل عليه اخوتي. وبالنسبه للكانتي راه حطيت هاد لاباز، راه باز وحده اللي حطيت 3 9 10 1
اكس توتال. والله يسهل عليكم اخوتي جميعا، والله يجيبها سمينة. تنشكركم بزاف ومبروك عواشركم اخوتي، سنة سعيدة. واخا قلت لكم قبل من الوقت. تنشكركم اخوتي بزاف بزاف على لي لايك وعلى الدعم ديالكم، والله يجيبها سمينة. تنتمناو اخوتي نشدو لهم شي اوردر يكون مخلص باش نفرحو الناس اللي معنا في القناة. تنشدو ليهم، ولكن داكشي تنشدو بونيسات وتنشدو ديال زوردرات. بغينا اخوتي شي اوردر، الله يجيبو لنا اخوتي في اقرب وقت باش نفرحو الناس اللي معنا. الله يسهل عليكم اخوتي جميعا. بالنسبه لي كورس اخوتي، راه غادي واحد شويه اكويديا. اذا كان اللايف راه غادي نبقى نحط لكم العواده ديال لي كورس اكويديا. رايت ما اخوتي نديرو الواتساب ونقادو الامور ديالنا. ديك الساعه غادي يكونوا بيناتنا لي لايف. الله يجيبها سمينا اخوتي. ما تنساوش تابونا، بارطاجيو القناه باش ان شاء الله يكون الخير لقدام، وباش الناس اللي ما عارفينش القناه يعرفوها ويستافدوا حتى هما. علاش لا؟ راه الطواكل اخوتي راه ديما تنحطوهم لكم، وراه تيجيو اخوتي الطواكل. راه نقدر نحط لكم انا طوكال ما حاطين لكمش الصحافه ويجي اخوتي، وراه تنعطيكم عواده وراه تيجيو اخوتي في الراس، ولا ما جاوش كاع راه تيجيو في الكانتي. والمهم اخوتي راه تنشدو من نهار بدينا، راه تنشدو المال العامه مازال ما كملناش، يلا شي 8 شهور هادي تقريبا باش بدينا. والحمد لله الله ما تيخيبناش. كيف شفتو مجموعين راه شادين، ديما شادين لهم الجيم اللي كانيهم بلاصي، الترسيات ديزوردر، الترسيات اوردر. الكانتي راه طلقنا ليهم اخوتي الاوردرات. راك شفتو كلشي في فيديوهات، اللي ما شافش يرجع يشوف فيديوهات الاخرين. راه طلقنا ليهم اوردرات، ماشي مره ماشي جوج، تنطلقوا الاوردر اوردرات خليناهم حطيناهم وما لعبناهمش. اوردرات طلقناهم ليهم، اوردرات دخلوا وحيدوا لنا عيودان. واللعبه اخوتي راه هو هذا، راه مره مربوحه مره خاسره. بنادم راه ما خصوش بدا يتقلق ولا ربحنا اخوتي راه تنربحو مجموعين، خسرنا تقاسينا تنتقاسو مجموعين. المهم اللي عليا اخوتي انا راه اللي عليا تنديرو مجهود ديالي، راه تنديرو العواده اللي مزيانين تيبانو ليا راه تنحطهم لكم. والله يجيب التيسير اخوتي للجميع. ما كرهناش اخوتي كلشي يربح، ما كرهناش كلشي يترفح ويولي بخير. وتنشكركم الدراري كاملهم اللي معايا، اللي ابوني معايا، تنشكركم بالسميات بواحد بواحد. دابا نذكر لكم السميات ديالكم كل واحد بسميتو: نور الدين، سيمو، ريال، كاع الدراري تنشكركم اخوتي بزاف. كاع الدراري قدام وحتى الدراري الجداد اللي دخلوا معنا اللي ما عارفينش القناه. والله يجيبها سمينه. تهلاو ليا فراسكم. تنصيفط لكم اخوتي كانتي ديال غدا ان شاء الله. كيف قلت لكم نتلاقاو في اكويديا في اللايف. الا كانوا دايرين اللايف راه نتلاقاو. بالنسبه لي كورس ان شاء الله راه غادي نبقى نحط لكم العواده اللي تيبانوا ليا مزيانين. نحط لكم عاود ديال الجران اخوتي، العاود ديالي اللي صحيح راه نحطو. والله يسهل على الجميع، والله يجيبها سمينه. كيف قلت لكم هذا راه كانتي ديال ريونيون 4 كورس 3. وهذا بالنسبه للكانتي. الكوارتي هذا كوارتي ديال ريونيون 3 كورس 8.